تفضلي ليليا. فوت. عرفتي تذكرتي شو قلتي؟ بتعرفي ليه؟ لأنه نحن ناس معودين نحكي شو ما كان، مش الحق عليك. يلي بدي اقول لك اياه انه نحن بدك تتقاصصي على هالموضوع وبدنا ننسيه بعدين. ما ننسيه، مش بدنا نقضيها نحكي فيها هلا نقعد يعني نعاقبك 10 سنين، بس لازم تتقاصصي احتراما لنفسنا، وانت احتراما لنفسك واحتراما للفنانه يلي تعرضت للاذى. مش نحن اللي بنأذي فنانين هون بالاكاديميه او بنأذي ناس محترمين، مش نحن. Okay؟ انا اسفه. اخذنا القرار، فكرنا كثير وانا فكرت وشفت انه في حل واحد لهالموضوع. احتراما للفنانه ضيفتنا، احتراما لنفسنا، احتراما لإلكم، مش رح توقفي على المسرح بال prime. رح تنحرمي انك تغني من هذا ال prime، واستثنائيا، وهذا الشيء مش كثير صاير. او ال prime، هيدا ال prime. رح نقيمك بعدين، تعملي évaluation عادية ومنقيمك عليها، بس انت مش رح تطلعي على ال prime لانه قصاصك انك مش رح تطلعي مع هالضيفه على بهال prime، ورح تكون قصاص مهم لإلك لانه رح يكون prime حلو كثير وانت مش رح تكوني مشاركة فيه.